السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل محشي زمان. محشي زمان ده بتاع جدتي وأمي وحبايبنا كلهم، بتاع الناس الحلوة بتوع زمان. وقبل ما نروح على الفيديو، يلا بينا نعمل لايك واشتراك وتفعيل للجرس. يلا بينا على شرح الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ رب كده تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده بقى انا هعمل ايه؟ هعمل حلة محشي. ايوه، الكرنبايه دي كنت عيناها في الدير فريزر وكانت متقطعه علشان احنا بنسلقها وتحتفظي بيها وما تطلعش كده، تطلع كده جميله كده زي ما احنا شايفين الورق بتاعها. بسم الله ما شاء الله. لازم تسلقوها نص سلقه، ما تسلقوهاش يعني قوي ايه على النار، علشان لما تيجي تطلعيها تقعد شهر، تقعد 15 يوم، تقعد حسب ما تقعد، هتبقى الكرنبايه زي ورقتها زي ما احنا شايفينها بالحاله الجميله دي. وهنا هعمل جنبها برده ايه فلفل على الوش كده. وهنا بقى ايه، طبعا طلعت شويه خضر كده، انا بحب الاخضر قوي جدا، بحب احطه من تحت كده يعني اول طبقه بتبقى جميله. هنا بقى يعني حضرت كده 3 بصلات، عملتهم في الكبه وعليهم معلقه فلفل ومعلقه كمون. طبعا هنا بقى ايه، طبعا المحشي ما ينفعش الا بالخضره، لا لازم الخضره. هنا حطيت الرز، حطيت عليهم معلقه ونص توم كده، كل ما تديله البهارات بتاعت المحشي مظبوطه وتكتري فيها البهارات كل ما هيديكي طعم جميل. فانا قلت النهارده لا، انا هعمله ني في ني. عملت الطماطم اهي زي ما احنا شايفين، طماطم اهي، وهنا برده جايبه صلصه بتاعت الطماطم اهي. وقلت ايه، لا غسلنا الرز، وطبعا الحباش بيتنقع بالخل، احنا بنسميه، انتوا بتسموه الخضره، انا بقول لكم الحباش. بنقعه في الخل والميه وبيتغسل غسله نظيفه، وبعد كده الرز بيتغسل وبصفيهم في مصفى عشان الميه. هعمل ايه بقى بعد كده؟ انا هرمي عليهم الطماطمايه، شايفين عصير الطماطم. وانت بتعصر الطماطم ما تحطش فيها ميه كتير عشان الرز ما يبقاش ايه يعني مسقسق ميه بالطماطم. لا الطماطم دي انا بحب مثلا ايه، اجيب مثلا 10 كيلو 20 كيلو واحطهم في الدير فريزر، اغسلها واصفيها واقوم حطاهم. اجي اطلع يا دوبك بس هشيل القشره واقوم ايه عاملاها في الكبه على طول، ما بتاخدش مني وقت. طبعا هنحط ايه بعدها؟ ايه البصل. ما بحطش اي بهارات، ولا ال7 بهارات ولا ال8 بهارات، وما بحطهاش، مش عايز اضيع يعني طعم المحشي بتاع ماما ومامتك وجدتي وجدتك. هو ده الطعم الاصلاني، طعم زمان، طعم محشي، طعم زمان. هنحط بس البصله زي ما احنا شايفين كده، البصله اهي بسم الله ما شاء الله. وهنحط كمان ايه صلصه الطماطم برده بتديلها طعم. طبعا انا هعمله ني في ني، واقوم ساقياه، هسقيه بشوربه كانت عندي. يعني انا مش عايزه النهارده اعمل فراخ ولا اعمل عليه اي حاجه. طب انت هتعمليه ازاي عشان يبقى يطلع حلو ويرضي الاسره؟ لا انا عندي شوربه وهسقيه بالشوربه، وفي الاخر خالص هقدح له وهنمشي مع بعض خطوه خطوه. طبعا حطينا عليه معجون الصلصه اهون زي ما احنا شايفين. هنقلب كل المحتويات دي في بعض، هنقلب الرز مع البهارات. البهارات ما بحطلوش غير فلفل وكمون، يعني ايه هم دول بس البهارات اللي انا بحطهم في المحشي. وبسم الله ما شاء الله، انا مش هقول لك الريحه بتقلب العماره لما بيستوى، بسم الله ما شاء الله. يعني بيبقوا عارفين ان انا بعمل النهارده محشي. فهقلب كله مع بعض طبعا كده زي ما احنا شايفين، قلبت كله. اهم حاجه تبقى الرزايه ناشفه، ما يبقاش فيها ميه، لانك انت بتصفي الخضره مغسوله كويسه زي ما احنا شايفين كده. طلعت شويه اللي انا هحشي بيهم، وهنا بقيت الكميه. طبعا اما بتعمليه ني في ني غير لما بنسبك. ايه بقى يعني الحكمه كده؟ مثلا الخضره دي بتبقى ريحتها بقى وانت بتسوي المحشي كده، طبعا غير ما بتسبكيه، لا الخضره بيبقى لها ريحه جميله جدا. البصله بيبقى لها ريحه بتطلع مع البهارات كانك انت عامله مرته بالظبط. التوم بسم الله ما شاء الله، غير التسبيكه، ده بيفرق عن التسبيكه بكتير. وكده يعني احنا ايه زي ما احنا شايفين كده الورقه بسم الله ما شاء الله. شايفين الورقه عامله ازاي؟ دي بقى لها اكتر من 15 يوم في الدير فريزر. تسلقيها بمعلقه كمون في الميه والملح بسم الله ما شاء الله، ونص سلقه، يعني ما تاخريش النار عليه، يعني تسيبيه يستوى يعني ياخد مده كبيره، لا يا دوبك القلبه، وبخليه نص سوي. لان لما بتطلعيه من الدير فريزر بيبقى يعني بيبقى مش عايزاكي
يعني يبقى مهرهد، لا انا عايزه الورقه بورقتها كده صحيحه، بتبقى جميله جدا. وزي ما احنا شايفين كده هنلف بقى مع بعض. هنا بقى ايه، طبعا حضرت الحله اهي، فيها معلقه زيت، ما بحطش فيها لا طماطم ولا اي حاجه من تحت، لا بحط فيها بس معلقه زيت. بشتغل الاول ايه باللون اللي هو الاخضر ده، لان انا بحب الاخضر وانا بيحبوه كانه ورق عنب بالظبط، يعني كانهم ورق عنب بالظبط. هنا الكميه زي ما احنا شايفين اهي. والفلفل ده بحطه في الاخر خالص بعد ما بخلص المحشي. بقوم برضو بيدي للمحشي برضو ريحه، يعني مش هقول ريحه خطيره جدا وطعم جميل. وهنمشي مع بعض واحده واحده. طبعا كده عملت الطبقه الاولانيه هي الاخضر. انا بحب الاخضر، والاسره هنا بنقعد نشكل على اللون الاخضر ده، بيبقى عامل زي ورق العنب بالظبط. طبعا انت بتحط، طبعا ما تنسيش تحط الملح اللي يناسب الكميه اللي انت هتعمليها. طبعا انا ما حطيتش لا سمنه ولا زيت ولا اي حاجه فيه خالص، لا انا بعمل زي ماما وزي جدتي، هقدح في الاخر. عارفين يعني ايه القديح؟ يعني هجيب المقلايه واحط فيها زيت ذره واقوم اطحنه. طبعا احنا هنسقيه بالشوربه. الشوربه دي كانك انت طبخه عليه فراخ بالظبط، سواء شوربه بط شوربه فراخ، يعني بتخلي الطعم انا مش هقول لكم عليه. ومع بعض كده هخلص الكميه واوريها لكم، وندحله مع بعض وهنسقيه الشوربه مع بعض، بس اخلص الكميه بتاعته. وبكده يا حبايب قلبي اكون انا ايه خلصت اللف. واللي احنا شايفينها دي اسمها الوزده، اللي هي قلب الكرنبايه. هنا عندي، يعني عند اختي هنا بتموت فيها، بحب ايه احشيها لها واراضيها بيها. هنا الفلفل طبعا انا جايبه بتاع ايه ربع كيلو فلفل عملته، ولقيت ورقتين كده خضر في الاخر برضو رحت عاملاهم، وبسم الله ما شاء الله. هنا ده انا كان عندي شوربه اهي مطلعاها بالكيس هيتفك، والمقليه محضراها برضو، ومستنيه الشوربه لما تفك هغليها ونقوم ايه عاملينها على المحشي. بسم الله ما شاء الله. يعني كل ما تدي للمحشي بهاراته، وكل ما تحب يعني ان تديله الحاجه الصحيحه بتاعته، الرز والصلصه، بسم الله ما شاء الله. واهم حاجه الخضره بتاعته كل ما تكون كتير كل ما بتبقى جميله جدا. فزي ما احنا شايفين كده يعني المنظر حتى والله جميل جدا. والله الريحه اصلا كمان يعني قبل ما اسويه ريحته جميله، لان ايه اما بتعمليه ني في ني الريحه بتاعته كل حاجه فيها طازه، يعني الخضره طازه، البصل غير لما بتسويه. فانت جربيه بالطريقه دي، بسم الله ما شاء الله. معلمانا بقى والدتنا ان احنا ايه لا بنجيب المقلايه في الاخر ونقوم ايه ندحله في الاخر، ما بحطلوش اي سمنه ولا اي زيوت في الاوائل خالص، لا انا بعمله بزيت الذره. انت حابه تقدحيه وتحط له معلقه سمنه مع الزيت اعمليها، مش حابه ان هو الزيت الذره بسم الله ما شاء الله بيشيل الكوليسترول، يعني بيظبطه وما بيخليش دهون في الجسم وكده، فبيبقى جميل جدا. بعدين انت عندك هنا الشوربه يعني كانك انت عامله جنبه فراخ، عامله جنبه بط، دي شوربه فراخ عندي، فانا طلعتها لا استفيد بيها. اي شوربه ما بحبش ارميها، بقوم عينها في الضيف رزم بستعملها لاي اكلات زي دي. مش عايزه اطبخ فراخ جنبها، مش عايزه اعمل اي لحمه جنبها، لا اقوم جايبه الشوربه كأن بالظبط انا عامله الفراخ دي، المحشي ده بالفراخ. فواحده واحده مع بعض، بس هغلو الشوربه واقوم حطها واوريها لكم. بعد كده طلعت الشوربه اهي وخليتها ايه لازم تدفيها الاول على البوتاجاز، وهنحملها ايه على المحشي. زي ما احنا شايفين كده، شايفين الميه يعني ايه الشوربه كده يا دوبك ايه مغطيه حاجات بسيطه عشان يطلع جميل كده ومفلفل وجميل، ما بحبوش معجن قوي. فكده هنسويه، وبعد ما يشرب الميه بس هنقدح له ايه الزيت وهوريه لكم بعد ما نخلص. طبعا كده ايه كده بيشرب اهون. طبعا هنعمله ايه بعد كده، لسه ما حطيناش الزيت. انت حابه انا ما بعمله بزيت اصلا الذره، القدحه دي بتاعت زمان بتاعت ماما ومامتك وجدتي وجدتك. بنحب نقدحله في المقلايه في الاخر. طبعا عايزه تعمليه بالسمنه يعني حسب ما انت عايزه، انا بعمله زيت الذره لان بيبقى خفيف على المعده وكده، فانا بحب ان انا اعمله ايه بزيت الذره. بنقدح الزيت وبعد كده ايه هنحطه، وبعد كده هوريه لكم ان شاء الله بعد ما اغرفه باذن الله. كده يا حبايب قلبي ايه هنقلب ايه المحشي مع بعض اهو. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. شايفين الجمال؟ الله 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 الله. ايه رايكم في المحشي ده بقى؟ بسم الله ما شاء الله. بس لما تيجي تقلبيه نطلع الفلفل والوزه اللي انا حاشيها لوحدهم هم،
بعيد عن المحشي. بسم الله ما شاء الله. ايه رايكم بقى؟ جميل جدا، يعني احلى محشي، طريقه زمان. ده طريقه زمان المحشي، ده بطريقه زمان. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. العقد بتاع الشوربه لازم يكون متظبط عليه. وطبعا ايه، ما تنسوش الاخضر ده، انا بموت فيه كده. هو هنا بقى بيحبوه وبنشكل عليه. ايه رايكم؟ وان شاء الله كده اشوفكم في فيديو اخر من مطبخنا الشعبي. بسم الله ما شاء الله.